والتفاصيل خاصة طبعا بالدوري الممتاز، وايضا اولمبياد باريس والبعثة المصرية المشاركة هناك، سواء بقى العاب فردية او العاب جماعية، ومباريات منتخبنا الوطني الاولمبي لكرة القدم الحقيقة، وتاني مباراة النهاردة، ولكن الحمد لله انتهت بالفوز بالنسبة لمنتخبنا بهدف لا شيء. وبالتالي 3 نقاط مهمين في هذه المجموعة، مجموعة بتضم اسبانيا، الدومينيكان، طبعا مصر واوزبكستان. الحمد لله النتيجة تعتبر ايجابية لمنتخبنا، الف مبروك وكل التوفيق ايضا لكل المنتخبات الجماعية، طبعا يعني للمشاركة باسم مصر، وايضا الالعاب الفردية ونجوم وابطال مصر في هذه البطولة تعتبر يعني الكل بينتظرها، لان الاولمبياد طبعا شيء جميل وبطولة متنوعة الحقيقة في العابها، وتواجد النجوم والابطال في هذه البطولة. طيب احنا النهارده الحمد لله فوز 3 نقاط بالنسبة لمنتخبنا الوطني. اسبانيا ايضا فازت على الدومينيكان 3-1، وبالتالي انت واسبانيا اللي موجودين، يعني انتوا المنافسه ما بينكم وما بين بعض. الماتش الجاي مصر واسبانيا، ايا كان بقى مفروض انت بتحاول انك تعمل نتيجه جيده. يعني احنا بنتكلم ان اسبانيا قضت على الدومينيكان بالهزيمه دي بالنسبه لها، او بالفوز ده بالنسبه لاسبانيا. منتخبنا الاولمبي الماتش الجاي التعادل يكفيه، التعادل يكفيه. فكل التوفيق لمنتخبنا اللي عنده لعيبه كويسه الحقيقه، وعنده امكانيات كويسه. الماتش الاولاني هو اللي يمكن لو انت كنت كسبته كنت زمانك مستريح تماما في عمليه الصعود للدور القادم، وتكمل بقى مشوارك مع هذه البطوله. ونتمنى ان احنا نوصل لابعد حدود في هذه البطوله، اولمبياد باريس 2024. لكن زي ما بنأكد ان دول مستقبل مصر ونجوم مصر في كرة القدم، ودائما يعني من خلال مشاركتهم في الاولمبياد بيبقى الوضع وشكل اللاعبين بعد كده بامر الله مختلف تماما. لكن نتمنى لهم ان شاء الله ان هم يوصلوا لابعد حدود زي ما بقول لحضراتكم. اقول لكم بقى بقيه النتائج الخاصه ب دوره الالعاب الاولمبيه باريس 2024 في كره القدم. الارجنتين النهارده كسبت العراق 3-1 للاسف، الدومينيكان خسرت من اسبانيا 3-1، مصر بتفوز على اوزبكستان 1-0، والمغرب بتخسر من اوكرانيا 2-1. طبعا كلكم طبعا تابعتوا ماتش الارجنتين والمغرب. المغرب فازت فيه الحقيقه، كان يعني طبعا اجواء يعني كانت مختلفه الحقيقه في المباراه دي. وفوز النهارده امريكا على نيوزيلندا 4-1، ثم فرنسا وغينيا بيلعبوا دلوقتي، واليابان ايضا ومالي بيلعبوا في نفس التوقيت. ايضا عندنا منتخب اخر، منتخب جماعي ودايما مشرفنا في الاولمبياد، منتخب مصر بيفوز النهارده على المجر 35-32. برضو كل التقدير والاحترام لمنتخبنا رجال لكرة اليد. عندنا منتخب، عندنا اساس قوي جدا في كرة اليد، بناء على الاتحاد المصري لكرة اليد. الحقيقة بيشتغلوا بنظام وطريقة مسابقة مختلفة، فيها فكر مختلف، فيها يعني فيجن دايما للمستقبل، من خلال قطاع ناشئين، من خلال شباب، من خلال فريق اول. الحقيقة هايلين، ان شاء الله يكمل على خير. لكن فوز طبعا على المجر النهارده 35-32، وبقيه المباريات زي ما انتم شايفين على الشاشه هتوانا. طيب يعني ما دام احنا معانا على الصوره كده منتخبنا رجاله، احنا بننبسط وبيجمعونا الحقيقه. يعني منتخب مصر لكره اليد بيجمعونا دايما، وبيخلونا يعني عارفه بيجبروك انك تقعد وتتابعهم وتشوفهم، لان هم رجاله وبيقدموا اداء قوي جدا، عندهم روح عاليه جدا، ثقه بالنفس عاليه جدا. وخلي بالكم ثقه بالنفس لانها جايه من تاريخ في كره اليد المصريه الحقيقه على مدار السنين الماضيه، ويمكن العقود الماضيه كمان يعني.